انا ما كنديرش، انا ماشي راقي وما كنديرش، ماشي خدمتي هذه. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى نهار تكتب، نهار نفكر ندير هذه الخدمه، نطلب الله تعالى يقبل عليا عنده، نهار نقدر، نهار نوي ندير هذه الخدمه، حيت هذه ماشي خدمه. هادوك اعداء الله تيستغلوا العقول الضعيفة وتيستغلوا هادوك الناس اللي مساكن مخارين في دينهم وتيشدوهم، تيديروا فيهم ما بغاو، كيديروا فيهم ما بغاو. انا كنعرف واحد الراقي، اش كيدير؟ كيدير هو كيسحر لك، هو كيسحر لك باش تبقى غادي جاي عنده، غادي جاي عنده. اليوم يدي عندك 1000 درهم، غدا 2000 درهم، غدا 4000 درهم، باش تبقى غادي جاي عنده. حيت لقاوكم، انا كنعاود نقول، لقاوكم دمادم، حيت القران اي واحد يقدر يقرا قران واي واحد يقدر يتعلم القران. حنا للاسف الشديد المعاطيه عندنا 10-0 في المعاطيه. المعاطيه كنتقنوها، المعاطيه والسبان وتخسر الهضرة وتشد فيا نشد فيك، المعاطيه واعرين فيها، اللسان طويل وقاصح. ولكن ملي نوقعوا في المحظور ما نقدروش نقراو على راسنا واحد الرقية علينا. نتسنى انا واحد يجي عندي ما عرفتو حتى واش موضي، نتسنى هو يجي يقرا عليا، مثلا يقول لي مثلا ارى 1000 درهم ولا 2000 درهم. ديالاش هاد 1000 درهم ولا 2000 درهم؟ ديالاش؟ انا ما كنتش كنمشي عنده. انا دابا انا ملي كنت كنطيح دارنا ما كيبقاو عارفين، دارنا واحد الناس اللي بسطاء ما عارفين والو، كيجيبوا فقيه كيجيبوه ليا للدار حتى كنفيق، صافي هادشي اللي. ولكن ملي صافي استعصى الامر فيا مشيت انا قلبت على راقي، ولكن الصراحة كلهم نصابين، الرقات كلهم نصابين. شوفي، شتي اللي كيقول لك ندير لك وارا ندير لك وارا اللي لا علاقة كيطلب له اللي لا. كيطلب لا. الثمن. لا لا، شوف، لا علاقة له بالرقية ولا هو راقي ولا يستاهل نقولوا عليه كلمة راقي أصلا أصلا أصلا. وأنا هادو اللي كيديروا الرقية أتحداهم يقراوا لي بقراءة صحيحة بالقواعد وبالأحكام وبالحفظ. أنا ما كيحفظوش حتى القرآن، راه غير جوج آيات كيمشيو يقراوهم ويجيو يتفلاو على العقول الضعيفة المسطية الحمقى اللي العام وما طال هما جالسين خالقينها في التخربيق. ونهار كيمرض مسكين ما كيعرف راسو ما يقرا من اللي من الزرواطه، كيقول مشي عند راقي. صافي لقاوها هما، لقاوكم مادة داس، واحد المادة تياكلوا منكم. علاش؟ لانكم نتوما ما بغيتوش تمشيو تعطيو لراسكم، تمشيو تقراو وتفهموا في دينكم وتفقهوا. القران مالو؟ القران راه ميسر. انا الا بغيت ندير فيه راسي راه ندير فيه. فاذا عزمت فتوكل على الله. ايه العزيمه؟ شتي نهار تعزم وتوكل على الله. وراه ربي قال لنا في القران، اش قال؟ ولقد يسرنا القران للذكر، اي للناس اجمعين، فهل من مدكر، اي فهل من مقبل على هذا الكلام. الله تعالى قال لك راه يسرت لكم هذا الكلام ووفقت يعني وغادي نوفق ليه شكون اللي عزم عليه، اللي نوى يحفظ واللي نوى يقراه. فما حدكش ما عندكش العزيمة وبارد من جهته وكتقول صعيب، لا، انت راك ما عزمتيش عليه. دابا مثلا كيجيو الناس من المغرب كيمشيو للدول، يمشيو للامريكان ويمشيو لكندا ويمشيو لاوروبا، كيمشي يتعلم اللغه، كيمشي يتعلم اللغه. علاش؟ حيت لما تعلمش اللغة ما ياكلش بها الخبز. الا ما تعلمش ديك اللغة اللي هي l'anglais ولا الفرونسي ولا الطاليانيه، ولا الا ما تعلمهاش ومشى قراها ما ياكلش الخبز. فكتلقاه عنده ديك العزيمة وديك الرغبة باش يمشي يقرا ديك اللغة باش يمشي يخدم بها. علاش؟ لان كتلقى الانسان في عنده عزيمه. وراه اي واحد في هذا ال live نتحداكم دير عزيمة مع نفسك ودير برنامج تخطو مع راسك وتقول اليوم كل نهار غنبدا نحفظ غير سطر من القران. تخيل معايا تحفظ سطر في النهار. تقدر تحفظ سطر في النهار؟ انت تقدري تحفظي سطر في النهار؟ عرفتي سطر في النهار شحال جات؟ سطر في النهار في العام كله شوفي شحال ديال القران غتكوني حافظه. سطر في النهار غتفوتي البقرة وتفوتي سطر في النهار، سطر سطر سطر. حنايا نجلسوا ساعتين وثلاثة واربعه، حنا كنتغنوا وكنتجابدوا وكنتسابوا وكنتعايروا في التخربيق، نشدوا 4 السوايع وخمسة وستة في الفاضي. ولكن باش نجلسوا نقراو ايه ونحفظوها لا. وفي الاخر هاد الناس هادو من حقهم شي ملي كيشدوكم كيديروا فيكم ما بغاو. راه حيت عرفوكم ما بغيتوش تقراو، ما بغيتوش توعاو. هذا هو اللي كاين. ونتمنى لك اختي الشفاء، الله يشافيك والله يعافيك. ونصيحتي لك تمسكي بكلام الله تعالى، بالقران. جعلي لك واحد الورد يومي في النهار تقراي، وكل نهار قراي صفحة من القران، اي صفحة هي قرايها، وحافظي على اذكار الصباح والمساء، حافظي على صلاة الفجر ديالك. راه والله تحافظي غير صلاة الفجر، تحافظي عليها في وقتها. راه الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من صلى الفجر فهو في ذمه الله حتى يمسي. من صلى الفجر فهو في ذمه الله حتى يمسي. معناها انه اللي كيصلي الفجر ما يقيسو حتى حاجه، لا عين ولا سحر ولا شعوذه ولا من كل الاعمال الشياطينيه، حتى حاجة ما تصور منك حاجه، لانك حافظتي على صلاة الفجر. بحال ربي سبحانه وتعالى كيعطيك واحد l'assurance، واحد الضمان، ما يقيسك حتى حاجة خايبة باذن الله. هذه صلاة الفجر. وعاد ملي كتصلي صلاة الفجر كديري دوك الاذكار ديال الصباح، كتقري اذكار الصباح، آية الكرسي، سورة الاخلاص والمعوذتين، اعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامه، وكترقي راسك براسك. حنا راه من بعد كل صلاة كنرقيو راسنا. غنتسنى حنا واحد المسطي، واحد الهبيل تيجي يقول لي انا 3000 4000 درهم؟ لا، حنا مرقين راسنا براسنا، حنا راسنا براسنا مرقينو. ما نتسناش انا واحد الهبيل يجي يدي لي 2000 درهم ولا 3000 درهم حيت انا هبيل ما بغيتش نمشي نقرا. واش فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. حنا هربنا من ديننا. الله تعالى قالنا في القران وقال رب يعني ان قومي اتخذوا هذا القران مهجورا، ان قومي اتخذوا هذا القران مهجورا. هجرنا القران. دابا تشوف المصحف، المصاحف ديالنا، تجي تدوز عليهم تلقاهم، تدوز يديك تهز معك 4 كيلو ديال الغبره، لان ما كنحلوهمش. المصاحف محطوطين مساك، محطوطين مهجورين، نتسنى مهجورين، ما مشيش نقراو ونستافدوا ونتعلموا. فهمتي؟ ولهذا اختي انا تنصحك تصلي، صلي الصلاة ديالك وحيدي داك ال pénis هنا وهنا، سيري حيديه، حيديهم، وحافظي على الصلاة ديالك، وتكوني ديما موضيه وديما مصليه، حافظي على قراءة القران صفحة في النهار، وتبعي هذا ال programme، وجيتي لهاد الوجه وتفلي عليا الا ما بريتيش. اما ديك خيطي بيطي هنا، هذا يديك 1000 درهم، هذا يديك 6000 درهم، هذا يديك 4000 درهم، راه كيتفلاو عليكم، راه كيتفلاو عليكم. هذا الشيء اللي كاين. شكرا، بارك الله فيك الفقيه. هذا هو اللي كاين. هذه كلمتي لك، والله يشافيك والله يعافيك، وحنا راه ندعيو معاك ان شاء الله في السجود باذن الله. امين.